أم الخدر قاست مصايب من صغرها، شافت مصايب بنت علي وتفتت صخور. شنو شفتين يا زينب؟ عاينة جدها شلون ضاق الظلم والجار، وشافت الزهرة تنعصر قوة ورا الباب. يا زينب بقوة عصرها، بقوة يعصرها الرجس وتصيح يا وتالي وتالي المصيبة اللي كسرت قلب الحزينة. تشوف داح الباب راسه ضاربينه، وتشوف ابو محمد يقاسي كم رزيه، شربت لبن غدره وكبده ملتضيه. بعد يا زينب شنو المصيبة العظيمة؟ تالي وجيها تالي كربلاء معظم فجيعة، بتنظر أهلها على الثرى كلهم صريعة، وتشوف أخوها من ذبح عنده ضيعة. منتظرة أمه جيته تبجي بخدرها،